السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله لا غرامير الوحدة الثانية الأسبوعان السادس والسابع صفحتان 28 29. العنوان ديال الدرس لو جروب نومينال سوجي اي لو جروب فيربال. لو جروب نومينال سوجي هو المجموعة ديال الكلمات اللي كتكون لنا الفاعل. لو جروب فيربال هو ديك المجموعة ديال الفعل والكلمات اللي كتجي من بعد منه. j'observe et je découvre ألاحظ واكتشف. عندنا واحد الجمل غادي نقراوهم ونفهموهم. La phrase A, le touriste prend des photos de la mosquée. يعني السائح كياخذ صور ديال المسجد. La phrase B, لمياء admire le mausolée. يعني لمياء كيعجبها او عجبها الضريح. La phrase C, la belle mosquée Hassan II, مسجد الحسن الثاني الجميل est construite sur l'océan. يعني مبني على المحيط. La phrase D, ils font leur prière كيصليو sur l'esplanade. كيصليو في الساحة ديال المسجد sur l'esplanade de la mosquée. Ils font leur prière sur l'esplanade de la mosquée. يعني كيصليو في الساحة ديال المسجد. نشوفوا دابا الأسئلة. Je manipule et je réfléchis. Encadre le verbe dans chaque phrase. قالك أطر الفعل في كل جملة. الجملة الأولى le touriste prend des photos de la mosquée. le verbe هو prend. هذا c'est le verbe prendre. إذن غادي نأطرو prend. c'est le verbe prendre au présent. في la phrase B لمياء admire le mausolée. admire هو le verbe. La phrase C, la belle mosquée Hassan II est construite sur l'océan. Donc, est construite, c'est le verbe construire au passé composé. Et, يعني هادي ومعها construite. يعني هذا l'auxiliaire plus le participe passé. يعني هذا le verbe construire au passé composé. La phrase D. Ils font leur prière sur l'esplanade de la mosquée. يعني كيصليو في المسجد ديال في الساحة ديال المسجد. Donc font c'est le verbe faire au présent. هذا هو le verbe. دوزو السؤال الثاني. Souligne les groupes de mots qui viennent avant les verbes. يعني قال لك سطر على المجموعة ديال الكلمات اللي كيجيو قبل من لو فيرب. قبل من لو فيرب هنايا في لا فراز ا شنو عندي لو توريست. هادو هما الكلمات اللي عندي لو و توريست. يعني ان ديتيرمينون بلس نو. ديتيرمينون و نو. نشوفوا في لا فراز بي الكلمه اللي كتجي قبل ادمير او قبل لو فيرب هي لمياء. سي ان نون بروبر. سي لو فيرب هو هذا اي كونسترويت. اذا الكلمات اللي كيجيو من بعد منه لا بيل موسكي حسن دو. هذه كامله لا بيل موسكي حسن دو. ثم في لا فراز دي لو فيرب هو فون اللي قبل منه كاينه il avec s. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 3. quelle question doit-on poser؟ يعني شنو هو السؤال اللي كيخصنا نطرحو pour trouver ces groupes de mots؟ يعني هاد لي مو هادو اللي سطرنا عليهم. لو توريست ولمياء لا بيل موسكي حسن دو و il. شنو هو السؤال اللي خصنا نطرحو باش نلقاو هاد المجموعه ديال الكلمات؟ بالنسبه لو توريست مثلا نقدروا نقولوا كي prend des photos de la mosquée. يعني غادي نستعملوا كي. شكون اللي كياخذ صور ديال المسجد؟ الجواب غادي يكون سي لو توريست. يعني باش نلقاو هاد لو توريست شنو خصنا نطرح؟ غادي نقول كي prend des photos de la mosquée. باش نلقى لمياء شنو خصني نقول؟ كي admire le mausolée. يعني شكون اللي كيعجبو الضريح؟ غادي الجواب غادي يكون سي لمياء. La phrase c'est la belle mosquée Hassan II est construite sur l'océan. إذن غادي نقولوا qui est construite sur l'océan ou bien qui est-ce qui construite sur l'océan. هنايا D
ils font leur prière sur l'esplanade de la mosquée. إلا طرحت السؤال غادي باش نلقى إل شنو غادي نقول qui font leur prière sur l'esplanade de la mosquée. الجواب غادي يكون هو ils. Ce sont eux qui font leur prière. إذا هنايا comment quelle question doit-on poser pour trouver ces groupes de mots؟ شنو هي la question اللي كنطرحو؟ إما كنطرحو qui بحال le touriste prend des photos de la mosquée. Qui prend des photos de la mosquée؟ إما كنطرحو qui كنبداو qui ou bien qui est-ce qui qui ou bien qui est-ce qui. La question numéro 4, comment appelle-t-on ces groupes de mots؟ يعني هاد les groupes de mots اللي سطرنا عليهم le touriste لمياء la belle mosquée حسن II il شنو كنسميوهم هذا هو لو سوجي يعني كي برون دي فوتو شكون اللي كياخذ لي فوتو لو سوجي يعني لو توريست كي ادمير سي لمياء لا بيل موسكي حسن دو حتى هذا سي لو سوجي يعني شكون اللي كيقوم بهذا الفعل هذا هو الفاعل ils font leur prière شكون اللي كيصليو في الساحه ديال المسجد il يعني هذا كيتسمى سو سون دي جروب نومينو سوجي يعني هادو مجموعه ديال الكلمات كتكون لنا الفاعل هو يعني الفاعل هو اللي كيقوم بهذا الفعل هذا يعني هاد لو توريست هو اللي كياخذ يعني كيقوم بالفعل سي لوي كي برون دي فوتو دو لا موسكي لمياء سي تيل كي ادمير لا موزولي يعني هي اللي كيعجبها الضارح. اذا غادي نكتبوا كومون ابيلطون سي جروب دو مو يعني هذيك لي مو اللي سطرنا عليهم شنو كنسميوهم des groupes nominaux sujets كنسميوهم des groupes nominaux sujets. groupe nominaux sujet هو الجمع ديال groupe nominal. groupe nominaux sujet يعني مجموعة ديال الكلمات كتكون عندنا هي الفاعل. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 5. De quoi se compose chaque groupe verbal؟ يعني كل مجموعة ديال الفعل من ماذا تتكون؟ غادي نرجعوا للجمل اللي عندنا هنا. إذا فين هو لو جروب فيربال؟ هو prend des photos de la mosquée. هذا كامل من prend حتى الآخر. إذا من لو فيرب حتى الآخر هذا سي لو جروب فيربال. عندي في لا دوزيام فراز ادمير لا موزولي هذا كامل سي ان جروب فيربال. في لا فراز سي اي من اي حتى الاخير اي كونسترويت سور لوسيون هذا كامل سي ان جروب فيربال. في لا فراز دي فون لور بريير سور لاسبلاناد دو لا موسكي هذا كامل سي ان جروب فيربال. دونك شاك جروب فيربال سو كومبوز دو فيرب من لو فيرب اي دي مو يعني الكلمات اللي كيجيو من بعد منه كاع الكلمات اللي كيجيو من بعد منه مع لو فيرب كيكونوا لينا لو جروب فيربال. دونك il se compose de quoi se compose chaque groupe verbal غادي نكتبوا il se compose يعني يتكون يعني قالك من ماذا يتكون كل مجموعة فعل il se compose هاد il كترجع على groupe verbal يعني chaque groupe verbal se compose يتكون se compose du verbe كيتكون من الفعل et des mots ومن الكلمات et des mots qui viennent après والكلمات اللي كتجي من بعد le verbe qui viennent après et des mots qui viennent après des mots S. La question numéro 6. Lis les phrases suivantes. اقرأ الجمل التالية et précise pour chacune d'elles quel est le groupe nominal sujet. يعني lis les phrases suivantes. اقرأ الكلمات التالية وحدد بالنسبة لكل واحدة
quel est le groupe nominal sujet شنو هو مجموعة ديال الفاعل et quel est le groupe verbal شنو هي المجموعة ديال الفعل. إذا غادي نمشيو للجمل باش نقراوهم. La phrase 1 les touristes visitent la tour Eiffel يعني السياح كيزوروا برج ايفل اللي كاين في فرنسا. اذا هنا غادي نشوف لو جروب نومينال سوجي وغادي نشوف لو جروب فيربال. قبل ما نشوف لو جروب نومينال سوجي ولا جروب فيربال غادي نشوف لو فيرب فينا هو. لو فيرب هو فيزيت، هو هذا فيزيت فيزيت. اذا اللي قبل منه هذا سي لو جروب نومينال سوجي، اللي من لو فيرب الفوق هذا سي لو جروب فيربال. اذا هذا يعني لو فيرب هو هذا. شنو اللي قبل منه؟ قبل منه لي توريست. دونك لي توريست هذا سي ان جروب نومينال سوجي. من لو فيرب الفوق هذا سي ان جروب فيربال. هذا سي ان جروب فيربال. اذا غادي نجيو نكتبوا هنايا لو جروب نومينال سوجي هو لي توريست، سياح، لي توريست. دابا غادي نكتبوا لو جروب فيربال فيزيت لا تور ايفل. فيزيت لا تور ايفل. هذا هو لو جروب فيربال. ندوزو دابا لا فراز بي. لي فرونسي اي لي ايطاليان يعني الفرنسيون والايطاليون ام سو مونيمون كيبغيو هاد المعلمه هادي. اذا غادي نقلبوا على لو فيرب كيف ما ولفنا كيف ما عرفنا. لو فيرب هو ام. شنو قبل من لو فيرب؟ لي فرونسي اي لي ايطاليان. هذا هو لو جروب نومينال سوجي. غادي نكتبوها لي فرونسي et les Italiens. نكملوها هنا. لو جروب فيربال ام سو مونيمون يعني من لو فيرب وحنا غاديين حتى الاخر ام سو مونيمون. يعني الا بقينا كنديروا هاد الطريقه هذه ما نخطئوا، كنقلبوا على لو فيرب هو الاول ومن بعد كيبان لنا لو جروب نومينال سوجي اي لو جروب فيربال. هنايا كنرمزوا يعني هاد كنديروا هاد جي ان اس و جي في. جي ان اس جروب نومينال سوجي، جي في جروب فيربال. يعني كنرمزوا له بحال هكذا، يعني بلا ما نكتبوا جروب نومينال سوجي كنديروا له هكذايا جي ان اس جروب نومينال سوجي، جي في جروب فيربال. يعني باش كنختصروا يعني هي اختصار. La phrase C. Le roi Hassan II fait construire la grande mosquée. يعني الملك الحسن الثاني يعني أمر باش يتبنى مسجد الحسن الثاني. دونك لو جروب نومينال سوجي شنو هو؟ غادي نشوف بعدا لو فيرب. أول حاجة نشوف لو فيرب. دونك لو فيرب هو في سي لو فيرب. دونك le groupe nominal sujet هو اللي قبل منه le roi Hassan II. le roi شنو هو لو جروب فيربال؟ من لو فيرب وانا غادي حتى الاخر fait construire la grande mosquée. هذا لو جروب فيربال. دائما كنقلب على لو فيرب هو الاول وكنشوف داكشي اللي قبل من لو فيرب سي لو جروب نومينال سوجي، اللي من لو فيرب الفوق هذاك سي لو جروب فيربال. كونستروير لا غروند موسكي يعني المسجد الكبير، لا غروند موسكي. ندوزو دابا جو روتيان نقراو القاعده ونفهموها نشرحوها. Donc, je retiens le groupe nominal sujet, donc GNS, groupe nominal sujet, se trouve avant le verbe.
يعني كي توجد قبل من لو فيرب، كنلقاوه قبل من لو فيرب دائما. il peut être formé يمكن له يكون مكون من ماذا؟ يمكن له يكون مكون donc d'un pronom. exemple il، يعني un pronom يقدر يكون je، يقدر يكون tu، يقدر يكون il، nous، vous، il avec s، elle. إذن هادو ce sont des pronoms d'un pronom. exemple il travaille. donc هذا il c'est un pronom. يمكن يكون un déterminant d'un déterminant. يمكن يكون هذاك le groupe nominal sujet يقدر يكون un déterminant plus un nom، يعني déterminant محدد زائد un nom. محدد يقدر يكون هو le، la، une، des، mon ولا son ولا ce، يعني أي حاجة déterminant. donc exemple مثال le photographe prend des photos. شنو هو le groupe nominal sujet؟ هو le photographe. le هذا c'est un déterminant. le c'est un déterminant. photographe c'est un nom. إذا عندي هنا déterminant plus nom، يعني محدد زائد اسم photographe. يقدر يكون مكون من d'un déterminant plus un adjectif، يعني un adjectif plus un nom. يعني يكون un déterminant كيف ما قلنا le ولا la ولا les ولا une ولا des ولا mon ولا ton plus un adjectif net زائد اسم plus un nom. exemple la grande esplanade. يعني هنا عندي déterminant grande adjectif esplanade c'est un nom. La grande esplanade peut recevoir des milliers de personnes. يعني الساحة الكبيرة يمكن لها تستقبل آلاف الأشخاص. Le verbe et les mots qui viennent après، يعني الفعل والكلمات اللي كيجيو من بعد منه، يعني من بعد le verbe après forme le groupe verbal يعني كيكونوا لينا، يعني هذاك le verbe مع الكلمات اللي كيجيو من بعد منه كيشكلوا لينا أو كيكونوا لينا le groupe verbal. exemple la grande esplanade peut recevoir des milliers de fidèles. يعني من le verbe هو peut، من peut وحنايا غاديين حتى الاخير هذا c'est le groupe verbal. pour dégager le groupe nominal sujet، يعني باش نخرجوا اللي كينستخرج le groupe nominal sujet المجموعه ديال الكلمات اللي كتكون ليا الفعل، on pose la question كنطرحوا السؤال qui est qui ou bien qui، بحال اللي شفنا في الجمل ديال j'observe et je découvre. دابا ندوزو للصفحه رقم 29. صفحه رقم 29 je m'entraîne. La question numéro 7 souligne d'un trait le groupe nominal sujet et de deux traits le groupe verbal. قالك سطر بخط واحد d'un trait le groupe nominal sujet، خط واحد مجموعه ديال الفاعل et de deux traits جوج ديال الخطوط le groupe verbal. يعني غادي ندير خط تحت الفاعل مجموعه ديال الفاعل وخطان تحت مجموعه الفعل. اذا اول حاجه نشوف لو فيرب فين هو. عندي لا فراز 1 رشيد utilise sa caméra pour filmer le minaret. يعني رشيد كيستعمل الكاميرا ديالو باش يصور الصومعه. اذا utilise هذا هو لو فيرب. شنو اللي قبل من لو فيرب؟ رشيد. اذا هذا سي لو جروب نومينال سوجي، غادي ندير تحت منه خط واحد. من utilise حتى الاخير غادي ندير جوج ديال الخطوط. utilise sa caméra pour filmer le minaret، ندير جوج ديال الخطوط لان هذا سي ان جروب فيربال. ندوزو لا فراز بي de nombreux visiteurs admirent le beau minaret. فين هو لو فيرب؟ هو هذا admire. اذا من admire للفوق هذا سي لو جروب فيربال، جوج الخطوط. le beau monument نديرو جوج ديال الخطوط. le groupe nominal sujet de nombreux visiteurs، يعني عدة زوار، ولو groupe nominal sujet غادي نديرو له خط واحد. donc de nombreux visiteurs عدة زوار admire le beau monument كيعجبهم المعلمة الجميلة. elle circule sur l'esplanade de la mosquée، يعني هما كيتساراو ولا كيتمشاو في الساحة ديال المسجد. donc le verbe هو circule. donc من circule الفوق هذاك سي لو جروب فيربال، جوج الخطوط. دائما كنقلب على لو فيرب.
شنو قبل من لو فيرب؟ ال. اذا هذا هو لو جروب نومينال سوجي، يعني هن ال. هي خط واحد. ندوزو دابا لا فراز دي. لي جون جورناليست برين دي فوتو دو لا موسكي، يعني الصحفيين الشباب كياخذوا صور ديال المسجد. شنو هو لو فيرب؟ هو برين، سي لو فيرب بروندر. دونك غادي نمشي من برين الاخر، جوج ديال الخطوط، لان هذا لو جروب فيربال، مجموعه ديال الفاعل. لي جون جورناليست هذا يعني اللي قبل من لو فيرب، سي لو جروب نومينال سوجي، هذا هو الفاعل. خط واحد. ياسمين et son frère ont visité le monument historique، يعني ياسمين وخوها زاروا المعلمة التاريخية. دونك لو فيرب هو ont visité. ont visité يعني غادي نمشي من لو فيرب الفوق، هذا لو جروب فيربال، جوج د الخطوط. ديما كنبدا من لو فيرب. قبل من لو فيرب شنو كاين؟ ياسمين et son frère، هذا سي لو جروب نومينال سوجي، خط واحد. ندوزو لا كيسيون نيميرو 8. complète avec un groupe nominal sujet ou avec un groupe nominal. لا هنايا راه بغاو يقصدوا ان جروب فيربال. ان جروب فيربال غادي تكون هنايا في ماشي ان جروب فيربال، يعني مجموعه ديال الفاعل، ماشي ان. هنا غادي تكون في. دونك هنا عندي font la prière à l'intérieur de la mosquée. دونك ممكن نديرو ils font, ils avec s, ils font la prière à l'intérieur de la mosquée. او لا les hommes الرجال كيصليو في الداخل ديال المسجد. نديرو c'est un pronom، يعني غادي يكون عندنا un pronom. Ils font la prière à l'intérieur de la mosquée. هذا c'est le groupe nominal sujet. Ou font la prière à l'intérieur de la mosquée، هذا le groupe verbal. Les touristes سياح، نقدروا نقولوا les touristes ont visité. سياح زاروا ont visité le monument. Les touristes هذا c'est un groupe nominal sujet. حنا شنو درنا لو جروب فيربال ont visité le monument. يعني هنا كان عندنا لو جروب فيربال، حنا درنا لو جروب نومينال سوجي. هنا كان عندنا لو جروب نومينال سوجي، حنا درنا لو جروب فيربال. في لا فراز سي شنو عندنا؟ contemple le coucher du soleil. contemple يعني يتأملون، او يعني كيشاهدوا بواحد المتعه وبواحد الاعجاب. contemple le coucher du soleil، كيشاهدوا او يتأملون غروب الشمس. هذا سي لو جروب فيربال. شنو خاصنا لو جروب نومينال سوجي. ممكن نديرو باغ اكزومبل فريد et son ami، يعني فريد وصديقه et son ami contemple le coucher du soleil. المهم اننا نديرو يعني شي جوج ديال الاشخاص، لان عندنا هذا. اولا غادي نديرو باغ اكزومبل صافي نديرو فريد et son ami contemple le coucher du soleil، يعني يتأملون غروب الشمس. je m'évalue، je souligne d'un trait، يعني سطر بخط واحد لو جروب نومينال سوجي et de deux traits le groupe verbal. هذا بحال 8 رقم 7 نفس الشيء. toutes les belles photos représentent la كتبية. نشوفوا لو فيرب هو représente. دونك غادي نمشي من représente لا كتبية ندير جوج ديال الخطوط، هذا لو جروب فيربال. لو جروب نومينال سوجي toutes les belles photos، هذا لو جروب نومينال سوجي، نديرو غير خط واحد. l'esplanade du mausolée محمد 5 est très vaste، يعني ساحة ضريح محمد الخامس واسعة جدا. شنو هو لو فيرب؟ اي. لو فيرب اي. اذا يعني غادي نمشي من اي très vaste، هذا سي لو جروب فيربال. ندير تحت منه دائما كنقلب على لو فيرب. اول حاجه كنقلب على لو فيرب، هذا لو جروب فيربال. شنو هو لو جروب نومينال سوجي؟ لاسبلاناد دو موزولي محمد 5، هذه كامله سي ان جروب نومينال سوجي.
ندير تحت منها خط واحد. ندوزو لا فراز سي. Elle peint surtout des paysages et des monuments. يعني هي كترسم خصوصا او غالبا يعني مناظر ومعالم. نشوفوا لو فيرب هو peint. دونك من peint الفوق غادي نديرو جوج ديال الخطوط. هذا سي لو جروب فيربال. سي لو جروب فيربال. و ال هذا سي لو جروب نومينال سوجي هو اللي كاين قبل من لو فيرب. ندوزو دابا لا كاستيون نيميرو 10. Identifie pour chacune des phrases suivantes le groupe nominal sujet et le groupe verbal. يعني أنا قال لك تعرف بالنسبة لكل جملة على من الجمل التالية على لو جروب نومينال سوجي يعني المجموعة ديال الفاعل et le groupe verbal المجموعة ديال الفعل. Les jeunes filles jouent ensemble. إذا غادي نشوفوا لو فيرب هو جو. إذا من لو فيرب الفوق هذا سي لو جروب فيربال. اللي قبل من لو فيرب هذا سي لو جروب نومينال سوجي. دونك هنايا عندي لا فراز ا جي ان اس يعني جروب نومينال سوجي شنو هو لي جون في. يعني البنات الشابات كيلعبوا اولا الصغيرات كيلعبوا مجموعين. لي جون في جو ensemble. إذا لو جروب نومينال سوجي هو لي جون في. هنايا خصنا نديرو لو جروب نومينال سوجي بور شاك فراز. اذا عندي هنايا في لا فراز بي شنو هو لو جروب نومينال سوجي. اذا عندي لو فيرب هو شيرشي. اذا من هنايا الفوق هذا سي لو جروب فيربال اللي قبل منه فو بور لا فراز بي. لا فراز سي عندي مون فرير اي موا ايمون لو كوسكوس ماروكان يعني انا وخويا كيعجبنا اولا كنبغيو الكسكس المغربي. لو فيرب هو ايمون. دونك من ايمون الفوق هذا سي لو جروب فيربال اللي قبل منه مون فرير اي موا هذا لو جروب نومينال سوجي. مون فرير اي موا خويا وانا اولا انا وخويا. دابا ندوزو لو جروب فيربال. بالنسبه لا فراز ا لو جروب فيربال هو جو انصومبل كيلعبوا مجموعين. يعني من لو فيرب ensemble يعني من لو فيرب الفوق. في لا فراز بي vous cherchez le document كنمشيو من لو فيرب اللي هو chercher يعني نتوما كتقلبوا على الوثيقه. كنمشيو من لو فيرب اللي هو chercher حتى الاخير chercher le document. هذا سي لو جروب فيربال. لا فراز سي نشوفوا شنو هو لو جروب فيربال. لو فيرب هو ايمون. اذا كنمشي ايمون لو كوسكوس ماروكان. هذه كامله سي لو جروب فيربال يعني كنبغيو خويا وانا كنبغيو ايمون لو كوسكوس ماروكان كنبغيو الكسكس المغربي. كسكس نكتبوه هنا ماروكان. Nous d'abord la question numéro 11. Écris 3 phrases avec un groupe nominal sujet et un groupe verbal. يعني كتب 3 ديال الجمل اللي فيهم un groupe nominal sujet et un groupe verbal. إذن يعني غادي نكتبوا جمل عاديين يعني أي جملة راه كنلقاو فيها groupe nominal sujet et un groupe verbal. ممكن نكتبوا par exemple les petites filles يعني كيبقاو هادو امثله وانتم غتكتبوا اللي بغيتو. les petites filles يعني البنات الصغيرات. les petites filles jouent à la marelle يعني كيلعبوا ديك الشريطه ولا الحجله كتسمى. هنايا شنو هو لو جروب فيربال. لو فيرب هو جو. دونك جو à la marelle هذا سي ان جروب فيربال. لي بوتيت في هذا لو جروب نومينال سوجي. اذا هذا جروب نومينال سوجي يعني هذا سي ان جروب حد هنايا هذا سي ان جروب جي ان اس جروب نومينال سوجي. ومن جو à la marelle سي لو جروب فيربال
هذا سي ان جروب فيربال. من جو على ماريل سي ان جروب فيربال. نشوفوا الجمله الثانيه. مثلا نقدروا نقولوا j'ai visité le monument historique. يعني أنا زرت المعلمة التاريخية. بوان. لو جروب نومينال نشوف بعدا لو فيرب شنو هو اي فيزيتي. يعني من اي فيزيتي هذا اي فيزيتي لو مونيمون هيستوريك هذا كامل سي ان جروب فيربال. وهاد جو هادي لان هنايا راه اصلها جو ولكن ديك الاو مع الأ ما كيتلاقاوش. دونك هادي سي لو جروب نومينال سوجي. هاد جو هادي سي لو جروب نومينال سوجي. نزيدو جمله اخرى. ممكن نقولوا فريد a passé ses vacances. يدوز العطلة ديالو chez ses grands. يعني عند جدو وجداتو ses grands parents. chez ses grands parents. ces vacances هنا عندنا اس بوان. يعني هنايا الا بغينا نشوفوا لو جروب نومينال سوجي شنو هو فريد لان لو فيرب هو ا باسي. اذا من ا باسي سي فاكونس chez ses grands-parents هذا كامل سي ان a passé ses vacances chez ses grands-parents هذا كامل c'est un groupe verbal. فريد هذا c'est le groupe nominal sujet. إذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحتين ديالنا رقم 28 و 29. شكرا جزيلا على المتابعة وإلى اللقاء.